حكاية سيمفونية البحر. في يوم من الأيام لما كانت الأميرة إريال بتلعب لعبة استغماية مع التوأمين، فجأة سمعت صوت حاجة بتتكسر. كان التوأمين اتخبطوا في تمثال جميل. بسرعة راحت إريال والتوأمين يجمعوا الأجزاء المتكسرة ويحاولوا يرجعوا التمثال زي ما كان قبل ما باباهم يعرف الموضوع. إريال، أريستا، ألانا، أنا رجعت البيت. يا ربي احنا لسه مخلصناش. وقبل ما تكمل إريال كلامها كان الملك دخل ولاحظ على طول التمثال المكسور. إريال، إيه اللي حصل للتمثال؟ على طول اترعب التوأمين من الملك شيبان وجريوا بسرعة. انا اسفة، احنا ما كناش بنقصد، احنا كنا بنلعب استغماية لما كام مرة قلت ممنوع نلعب استغماية جوه القصر؟ انت عارفة القواعد كويس، صح ولا غلط؟ انا اسفة جدا يا بابا، ارجوك ممكن تسامحني؟ تقدري تمشي دلوقتي واللعب يبقى بره القصر، مفهوم؟ حاضر يا بابا. خرجت إريال بره القصر بسرعة، ولما كانت معدية من جنب الكهوف سمعت صوت جميل جدا. قعدت تعوم إريال لغاية ما دخلت جوه الكهف، واتفاجئت لما شافت أختها ألانا هناك. إريال، دي أحسن هدية جاتلي. أنا فعلا بحب ال هو احنا بنسمي ده ايه؟ اسمه مزمار. مزمار يا ألانا. أنا عاوز أعزف عليه في حفلة سيمفونية البحر بدل ما أقوم أغني لوحدي. حفلة سيمفونية البحر بتتعمل مرة واحدة كل سنة، وفيه بتتجمع كل سكان البحر والمحيطات كلها عشان يشاركوا فيه. بس انتي عارفة ان بابا بيمنعنا ان احنا نحتفظ بالحاجات بتاعت البني ادمين. وقعدت تفكر في الحاجات اللي هي محتفظة بيها في السر من غير ما تقول لحد عليها، ورجعت تكمل كلام لأختها وتقول لها: ازاي بقى هتظهري بيه قدام الناس كلها؟ بيتهيألي كده هو هيغير رأيه لما يسمع عزفي الجميل في الحفلة، بس دلوقتي أنا هخبيه مع حاجاتي الخاصة. أنا متأكدة إن عزفك هيخلي أول حضور ليا في حفلة سيمفونية البحر حاجة ما تتنسيش. أخيرا كبرت إريال ووصلت للسن اللي بيسمح لها إنها تحضر الحفل الشهير اللي بيتعمل كل سنة. أشوفك بعدين، باي باي. دلوقتي أنا هروح أحضر الشنط بتاعتي. علشان يوصلوا للحفلة في ميعادهم كان لازم سكان محيط أتلانتيكا إن هم يسافروا لمسافة بعيدة جدا، فعلشان كده بدأوا يحضروا للحفلة من قبلها بيوم، وبدأوا إن هم يجهزوا الحصنة ويأكلوهم ويشربوهم علشان يقدروا يوصلوا المسافة البعيدة دي كلها من غير ما يحصل أي مشاكل. بعد كده قرر الملك شيبان إن كل واحدة من بناته هتركب معاه الجزء من الرحلة. كانت ألانا هي أول واحدة، فقال لها: حضري شنطتك يا ألانا وتعالي جنبي قدام. ولما راحت ألانا لأوضتها عينيها جت على المسمار، اترعبت جدا. لو باباها اكتشف وجود المسمار معاها لما تسافر وتقعد جنبه، قررت ان هي تخبي المسمار بتاعها في شنطة إريال. أول ما يجي وقت مناسب أنا هخرجه على طول، بس مش دلوقتي. وألانا مشيت من الأوضة في نفس الوقت اللي دخلت فيه إريال علشان تاخد الشنطة بتاعتها. وهي خارجة برا اتفتحت الشنطة واتدحرج منها المسمار وخرج برا ووقع بالظبط قدام الملك شيبان. هو ايه ده؟ دي حاجة من حاجات البني ادمين؟ يا بابا، بس ده مش... انا املي فيكي خاب جدا يا إريال، وانتي لازم تتعلمي من اللي انتي بتعمليه ده. انتي هتقعدي هنا ومش هتيجي معانا سيمفونية البحر. هي اكيد حطته في شنطتي، بس ليه تعمل كده؟ ألانا فضلت باصة في الأرض وما قدرتش تواجه أختها وتقولها الحقيقة.
أنا ما كنتش أتخيل أبدا إن الموقف ده يحصل. إزاي حصل كده؟ وبسرعة بسرعة حسنات البحر شقت طريقها في المية وفضلت تعوم تعوم وتبعد، وإريال قاعدة في أوضتها عمالة تعيط. أنا مش هسامح ألانا على اللي هي عملته فيا ده أبدا أبدا أبدا. تاني يوم في الصبح بدري اتفاجئت إريال لما لقيت ألانا أختها هي اللي بتصحيها من النوم. انتي بتعملي ايه هنا؟ أنا جيت عشان أعتذرلك يا إريال. ولكن إريال حتى ما وقفتش عشان تسمع أختها هي جاية تقول لها إيه. أنا آسفة جدا إن أنا حطيت المزمار في شنطتك يا إريال. أنا اتخضيت لما بابا قال لي إن أنا هروح أقعد قدام جنبه أول واحدة، وخفت أحسن يكتشف موضوع المزمار قبل ما يسمع العزف بتاعي في الحفلة زي ما اتفقنا. ورجعتي دلوقتي ليه ها؟ أنا حسيت بالذنب وقلت لبابا كل حاجة، فأمر إن واحد من حسنات البحر يرجع بيا عشان أصلح الموضوع معاكي. أرجوكي سامحيني. عارفين في الوقت ده إيه اللي حصل؟ بالصدفة إريال كانت بتعوم جنب التمثال اللي اتكسر في أول الحدوتة. بصت للتمثال وافتكرت الموقف اللي حصل كله. يا ترى هتعمل إيه الأميرة؟ وافتكرت إريال لما باباها سامحها على كسر التمثال، وعرفت إن ده اللي لازم تعمله مع أختها ألانا. اوكي ألانا، أنا سامحتك خلاص. ضحكت ألانا وحضنت أختها حضن كبير دافي. بس مرة واحدة افتكرت حاجة مهمة جدا، وقفت الحضن كده وبصت لأختها وقالت لها: انتي لازم تروحي حفلة سيمفونية البحر. أنا مش عايزة تفوتك السيمفونية خالص. أنا مش هروح إلا لو جيتي معايا. لا، أنا ما استحقش إن أنا أروح أصلا. أنا سامحتك خلاص، سامحي انتي نفسك بقى. ممكن كمان الحفلة مش هتكون حلوة من غيرك خالص. وافقت ألانا وابتسمت، وراحوا الأختين حفلة سيمفونية البحر اللي كانت يدوب لسه هتبدأ. ياه، شوفي الموسيقى حلوة ازاي. دي أجمل موسيقى في الدنيا مادام بنسمعها سوا.